وشنو صارفه عليه؟ انا غير بالحظ كله حظوظ. انا صدق اني بالحظ اخذته. هي مال حظوظ طبعا مال. شنو؟ مثل حظك اخوان. انا اشوف. والله ما لاحقك ما شاء الله وما شاء جو الله. اثنين، جو اثنين، ديروا بالكم، ترى طلعوا نص نص. هم رجعوا. كبينا شنو؟ ويلي، رقم اثنين، ويلي كنت ريزون بس ماكو. ليش هاي ما تريزون؟ لما طلع الاول صار صار. لا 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 لا، غلط، لا. منين جا هذا؟ السطح. زين، هو ليش يدمجنا هو؟ انا دمجه ميمون. يلا رقم اثنين، يلا روح قتله، روح. Help! هذا تشوف. Watch سلم. out! والله دمجته دمج، بس لو واحد وياه. إيه، هذا سوت. Отличная работа. انا العب وحدي يا ثول. Все ко мне! اخو حول. I got supplies. Awesome. رقم 4 من الساعة 10 منها. رقم 4، شو تريد؟ واحد يكون مرة يشيل. آه. إيه، مالك نية تطلع لو؟ شنو هاي؟ شو هذا يطردني؟ انا سوي قاعد على قلبك. ما طردك يا معود، بس اقصد يعني. صدق كذي؟ ليش هيك يا قلبي؟ ليش؟ شو مسوي لك انا؟ ضايج مني؟ شنو ايش؟ هو انت جايبك رقم 4، ليش تحكي عليه؟ ترى هو جايبك. صدق مو انا جبتك، مو انا جبتك، يعني المفروض انا اطرده. لا لا لا، اصلا لا، انا طرد، انا قاعد. لا لا لا، بطلت عم بطلت، لا اعطيتني المايك، ما احكي بعد. السلام عليكم. لا تحكي على رقم 2. تعال هاك طيب، تعال تعال. انا مريض سويت لي. بيك هون يا ولد. هذا ال game غير مصنف، طلعوا طلعوا. يا مصنف، لا لا، كذي والله مصنف، لا رقم لكم غير مصنف، غير مصنف، هاي شفته من اللوبي. صنف ولا؟ يا اخي لا، مصنف صنع. مو لعبت مالي والله. مو رقم 1، ترى ما تعرف، هاي مخليته غير مصنف، عبالها مصنف. ليش هيك رقم 3؟ ليش هيك حق اي؟ يا طلعوا خلينا نلعب. نطلع. واقف توقف. لا لا لا، مرحبا. رقم 2 علي بن. يلا خلينا نروح نرجع رقم 3، خطية والله رقم 3. رجعنا. بعد ما رجعنا. عندي حياة. هسه عبالي ما انا ما اعرف العب، نزلت مرتين، والله اعرف العب. ايش قلنا حبيبي، قلنا ما تعرف تلعب. لك رقم 3 قبل شوي عندك جنطة سوداء، هسه صارت هاي ما ادري شلون. رقم 2. شوف شوف. هذا بالغلط. يعني كل level تخلي شكل عادي. رقم 2 صوتك ماكو ليش؟ انت ما لابس سماعة ما تسمع. يا ناس موبايلي وقف. وقف. لا الله شلون حلوة. لك حاوبتي ما تعجبك. انا قلت لك ارجع. ترى بحظنا. ماشيني عمي رقم 2 رقم 2، لا مو رقم 2، 2003. لا شو حاجيتهم عليك، قلت لهم red zone red zone بشرفكم. 2003. والله لو 2003 حظنا تدري خير شو سوت الكابينة؟ سالتنا ده اجت ال red zone عليك بالبوشي، كنت تتذكر؟ قلت لك رقم 3 ليش يريد يموت بس طب الحمام، تذكر لو لا؟ لا والله. خير لو رقم 3 حط عينه علينا. كله من وراك كنت هذا همين. ليش ليفك احسن ترى، ليفك احسن. اطردك هسه اطردك. اي والله كان يدعي. اطردك. انت تطرديني هسه شنو تهددين بي؟ لو تطرديني لو تعوفيني. لا لا شاقة وياك، انت ما تتحمل الشقة ما ادري ليش. لا مو رقم 2 بس لا تطلع 2003. سود علي. لا بشرف هاي ما اعرف العب، انا ما اعرف العب بدونك. لا ما تعرف تلعب بس تعرف تسوي. يلا يلا غير وقت غير وقت. وافق وافق على الطلب، وافق قبل لا تطلع. من يعوض مكانك سود توفي يعوض مكانك، خرب يومك توفي. وافق على الطلب يا ولد. انت توافق على الطلب. مشتاق لك يا ما فاتحه. يلا دروح. 2003 وافق على الطلب. وافق على الطلب. الوقت مفتاحه يوميا قال من 17 حتى 23. ترى بعد يلا اطلع اطلع خلينا نجيب رابع اطلع. نسيت لك طلب. يلا. منطقة بعد الوقت. ليش تطرد؟ لا مو يلا على مود نجيب رابع. مات.